السلام عليكم، نهاركم مبروك يا احلى متتبعين ديالي في اليوتيوب وتيك توك، متتبعين ديال الشريف بن راشد. تحياتي لكم وتوحشتكم بزاف. جيت نشارك معكم واحد الفيديو، صراحة شي حاجة اللي زوينة بزاف وحبيت نشاركها مع المتتبعين ديالي. اش غادي نقول لكم؟ كنقول لكم نهار على نهار كنزيد نتاكد بلي عندنا احسن بلاد، والمغرب الحمد لله احسن بلاد واحسن طبيعة واحسن جبال واحسن ماء واحسن جو. شوفوا تبارك الله الغروب كيفاش داير. كيما قلت لكم نهار على نهار كنزيد نتاكد بلي المغرب جنة. هنا طريق بين تيموليلت وويزغت، وكملنا الطريق لإمسفران cathédrale. هنا البلاصة اللي دخلت باش لوطيل فين نبات دوك الخيمات، وهذا الجو غيكون احسن، لكن اضطريت ناخذ chambre. نتوما عارفين كيضروني الكلاوي وما قدرتش على البرد. الحمد لله انا مشيت لوطيل، تا لوطيل صراحة شي حاجة اللي زوينة بزاف، ودايرين داكشي بلدي وداكشي صراحة اجواء طبيعية بزاف بزاف كاع. ولو كاع لوطيلات لقيتهم عامرين، فحاولت وبقيت كنحاول حتى لقيت بعدا فين نبات، لانني ما غاديش نقدر على النباته برا. ولكن الصراحة كان الجو الصراحة واعر واعر بزاف. هنا فين دخلت، فين لقيت هاد ال chambre بزز باش لقيت. هنا شعلت الضو ديال الجواد فين ما مشينا الحمد لله، ضروري الجواد ما كنساوهمش. الصراحة حتى ال chambre اللي خديت بلدي بزاف لواحد الدرجة اللي انني حسيت بالراحة جوادي الحمد لله، ارتاحوا بزاف هاد ال chambre، وحلمت وشفت شي حوايج زوينين الحمد لله. هنا في الصباح واحد الجو، واحد الاطلاله غزاله واعرة، كتنسى الدنيا، كتنسى الهرج ديال الطوموبيلات ديال الناس، ديال واحد الراحة صراحة الحمد لله. وخليكم مع الكماله ديال الفيديو، وسمحوا لي على الصوت، شوية عيان شوية مريض ضربني البرد، وكنطلب منكم السماحة احلى المتتبعين ديالي، وشكرا لكم وتنبغيكم بزاف وتحياتي لكم. وخليكم مع الكماله ديال الفيديو.